اما بقى تالت قلم معانا هنزينه على شكل شخصية بو من شركة المرعبين المحدودة. الالوان اللي هنحتاجها من صلصال الفوم لون بينك ولون احمر وكمان اللون البني واللون البيج. ويلا بينا. اول حاجه هناخد قطعه صلصال فوم باللون البينك وهنشكلها كده على شكل اسطواني، وبعد كده هنبتدي ان احنا بنلفها كده على طرف القلم من فوق زي ما عملنا كده مع شخصيه شلبي سلوفان ومارد وشوشني، وهنبتدي ان احنا نلفها كده بشكل حلزوني على طرف القلم من فوق بالشكل ده كده. بعد كده هجيب قطعه صلصال فوم باللون البيج وهبتدي ان انا اعملها كده على شكل كوره علشان تبقى دماغ الشخصيه، وهبتدي ان انا اسويها بالشكل ده، وبعد كده هضغطها كده بالاداه دي كده وهثبتها بقى على طرف القلم من فوق بالشكل ده، ونثبتها كده على الطرف من القلم من فوق كده. ده كده بقى شكلها. علشان نعمل شعر بو هنجيب كده قطعة صلصال فوم باللون البني وهنفردها كده على شكل اسطواني بالشكل ده. بعد كده هنضغطها عشان تبقى شبه الشريط العريض. هنبدأ بقى ان احنا كده بأداة التشكيل نعمل كده شكل القصة، وهبتدي ان انا كده اثبتها على مقدمة الرأس بتاعة بو. بحطها بالراحة كده وابتدي ان انا اثبتها كده من على الجوانب بالشكل ده، واضغطها بايدي كده بالراحة، ومن الطرف اللي ورا ده كده هبتدي كده بأداة التشكيل دي وهبتدي ان انا افردها كده. بعد كده هاخد قطعة صلصال فوم باللون البني تاني وهبدأ ان انا اشكلها كده على شكل كرة صغيرة، وبعد كده افردها كده على شكل دايرة بالشكل ده، وهبتدي ان انا كده الزقها من ورا كده علشان تبقى باقي الشعر بتاعة دماغ بو. بعد ما فردتها كده ونعمتها بالشكل ده بدأت كده بأداة التشكيل التانية دي كده، وهبدأ ان انا اعمل زي تقسيمات الشعر كده. هنجيب بقى القطتين اللي احنا عملناهم دول كده ونبدأ ان احنا نثبتهم كده في راس بو بالشكل ده. وبعد كده هنجيب الكورة الحمراء اللي احنا عملناها كده وهنبدأ ان احنا نحطها كده كأنها توكة. هنحط اتنين في الناحية دي كده واتنين التانيين هنحطهم في الناحية التانية بالشكل ده. وبأداة التشكيل كده ببدأ ان انا اثبت الكور كويس، وبقطعة صغيرة من صلصال الفوم اللي باللون البيج كده هنعمل الأنف بتاعة بو. وبالقلم الفلوماستر الاسود هنرسم بقى العيون بتاعه بو كده عشان نبين الملامح بتاعه الوش. هنبدا نرسم العيون كده ونحط لها كده شويه رموش، وبالقلم الفلوماستر الاحمر هنعمل بقى الفم كده. هنبدا ان احنا نعمل لها شكل ابتسامه كده حلوه، وكمان هنعمل لها خدود كيوت كده باللون الاحمر بالشكل ده. وبالقلم الاسود كده هنضيف لها حواجب كده بسيطه. واخر حاجه هنعمل ايدين بو صغنونه كده من اللون البيج. هنجيب كده قطعتين صغيرين من صلصال الفوم اللي باللون البيج وهنبدا ان احنا كده نشكلهم على شكل ايدين كده لبو، وهنبدا ان احنا كده نثبتهم تحت دماغ الشخصيه علشان تبقى شبه الايدين كده اللي حاضنه القلم. ترى وبكده نكون خلصنا تالت قلم على شكل بو. بجد شكلها طلع قمر قوي، وبجد القلم بقى شكل مختلف جدا ومكنتش متوقعه انها تطلع تحفه كده. تفاصيل الشعر والتوكه الحمراء مديني الشخصيه شكل حلو ومبهج، والوانها كده طفوليه ولذيذه تخلي الواحد يبتسم اول ما يشوفها. انا بصراحه منبهره بالنتيجه. قولوا لي انتوا شايفينها شبه الشخصيه الكرتونيه ولا لا؟ ويلا بينا بقى نشوف اخر قلم في فيديو النهارده هنزينه ازاي.